لك كلمة الشاعر مولاي عبد الله المرابط ويقول الحق أحمد بوعروة، ولأنه النجاح ديال هذا البرنامج الحبيبة أمي لقى نجاح كبير على الصعيد الوطني وعلى الصعيد الدولي. بغى يقول في واحد الكلمة الشاعر مولاي عبد الله المرابط اللي كيبقى مشكور جا اليوم باش يقول كلمة في حق السي أحمد بوعروة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. فيض الجود والكرم في عروقك سائر، والحنين عزة وكرامة فيه هلت البشائر، فيه لطف ورأفة تجبر فيه الخواطر، سعادة وفرح وسرور كالماء منغمر، لوضعهم درفت الدموع ولأجلهم فاضت المشاعر، ملأت الدار فرحة وبهجة فالكل بك سعيد مستبشر، زادك الله سرا وبهاء يا من بكرمك المكان عامر.